ويزلا وهقويتاي امون عارك لبي فتسوماي كعلون انا بمتفاي ايلاف ملا اختو كلو بزوريو نعين خدلي كاب سماي واردو فقرو قالي تولي زهيواتو هيو سلام فتواتن كبرانن أما العلم تركو نيشانالي بيتساف كمي تخونو كل سلام እግዚአብሔር ይመስገን ወገኔ ሰላምዬ ንስኻትኩም እውን በብሰለኹም ሰላምኩም በዝሕ ተረፍ ትብለለይ በዓልትም ለተስፋያ እንኳዕ ድማ ናብ ቻናለይ ብሰላም መጻኹም ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ዝኸውን ከዓኒ ከምቲ ልሙድ ብናይ ሕቶታትኩም መሰረት እየ መጽየ ዝኔኹ ናይ ሕቶኹም መልሲ ንምምላስ እየ መጽየ ምክንያቱም ብዙሕ ሕቶ ተሓቲተ ነይራ ብዙሕ ሰብ ድማ ወቂሱኒ ነይሩ ሕቶ ችግሩ ናይክ ችግርሲ ሕቶና ኣይትምልስን ኮሜንት ይፅሓፍልክ እዩ ንስኸ ግን ላይክ ጌርክ ክትወፂ ንሕና ግን ናይ ላይክ ህልፋና ኣይኮነን ኣምፂና ሕቶና ንኸትምልስልና ደኣ እምበር እስካዕ ምባል በፂሖም ነይርኩም ክራት ኣሕዋተይ ኣነ ግን ናይ ሕድሳትኩም መልሲ ንምምላስ ደስ እናልን ብቻ ዘይኮነስ ሕጉስቲ ኮይና እየ ክምልሰልኩም ዝደሊ ማለት እዩ እና እንታይ እዩ ችግሩ ስራሕ ስለ ዝበዝሐኒ ከም ትሪእኒ ዘለኹም ኣብ ስራሕ ስለ ዝኾንኩ ስራሕ ክብለኩም ባይዘወይ ኣነ ባዕሊ ኮንትራክተር ኣነ ባዕሊ ሰራሕተኛ ኣነ ባዕሊ ገንዘብ መውፂት ኩላ ምሉ ባዕሊ ኮይነ ስለ ዝስራሕ ዘለኹ ብጣዕሚ እየ ዝጨናነቕ ጭንቀት ብቻ ዘይኮነ ብጣዕሚ እዩ በቃ ዝሃስየኒ ናይ ጉልበት ስራሕ እኒአኒ ኩላ ምሉ ባዕሊ እየ ዝሰርሖና ስለዚ እዚ ግምት ኣእቲኹም ኣይተሓዙለይ ኢለ እውን በኣሞ ቪድዮ ሰሪሐ ነይረ እያ ሕዚ ግን ያው ሕቶ መልስ ዝብል ኮሜንት እኒኦ እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕሪ ብዝኽኣልክዋ መሰረት ሕድሕድ ቪድዮ እናረኣኹ ዝተፅሓፈልይ ኮሜንት ክምልስ እያ ዝዘለልክዎ እንተልዩ ወይ ከዓኒ ኣብቲ ካልኦት ቪድዮታት ዝተፅሓፉ ኮሜንት ተልዮም እውን ከም እንደገና ክትፅሕፉለይ ትኽእል ኢኹም እንታይ ደኣ ምስ ይቅርታ እየ ክብራት ኣሕዋተይ ይተሓዙለይ ማለት እዩ ማለት ኮሜንት ክርሳዕ ይኽእል ኣብ ካልእ ቪድዮ ዘሎ ዘይክሪኦ ይኽእል እና ደስ ዘለኩም ሕቶ ትሓቱ ትኽእሉ ኢኹም ካብ ሕዚ ብኣግኡ ክምልሰልኩም እየ ከም እግዚኣብሔር ፍቃድ እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ኣነ ብጣዕሚ እየ ዝፈትየኩም ኣይትቀየሙኒ ማለት እዩ እሺ تحت وريدة قدم حد ورح جميل تحت تكون حتى يكجمر بتحت يكون لي خيل أما خلك حل في خيل صحافة لي شجري ولد إن حنت حفتيكم زي كتبل صحيفات اللي سلام قالني إنكوا بسلام أخي حد النجار كتب مخرنا دلي مجرجا كابشي أنت بوديو كمتي نحنا ندليو كنأزز دو أبعدي بجاخي مهلس اللي أفلتو زلنا حواتي مالس هالي نالتيا نعيقون تحت النلا كم أول نزا كومنت رياضي أقول تحت النلا تفضل النجار تلي أو كومنت صحف هلا مالتيو الشي بزع مجرجة أنا بني بعد حسابي بايزوي أنا أو كومنت الصحف اللي حطه كملت كلخو بناي بعلي رئيتو بناي بعلي كوين السمع عند أمبر ناتي زملو سملسي نت كومنت خمقون بقع زي كوني خيل نتناي كومنت خملسي بقع زي كوني خيل مكنياتهم أنا ناتي تحت ناتي الرعاية خالي ناتاتكم خالينا قم كوين الزرقيني صبغي إذا حاسوا قم كنقرأكم حزين حفتي زيا كابشين قنجري تبلنا لا كابشين برجز قنجر كوني خاليو ياو كابشين كنا تقلل كلنا حدا تي ملكعو تحورو تتنكاريو خمتي أفت فوتو نرئي كنان كالاي كعنيي كابشين كنا تقلل كلنا بميت رأيو حزي مجارجا نبعد مزيخن ناب جزاهن هنك تجورو جزاهن كندي ميترو أيو كندي ميترو حزي تناوي حسكوا دحني تحضر إيخا تحضر رجن ولا نعوز مثل دليهم تدو على تخيل أخنجن طبقا كمثليو إننا نيجي زاخن ميترو نحب لك أتفلت أخوينكن كافتا حزي هدمتو قينو كافتا جاف بيم مستا اسلام زلا هدمتي كافتا جافها جميركن اس كافتا مريت سيراميك مالت كافتا سيراميك سي ناي 0.1 سنتيمتر يا لعلكة زلا وامبر بزح سئلو قل ازاس قرا دورك مثلا يقولن بقى مكاكلني اي كون زلو وشاش كبل لو تحتي حد مغارجا نيز رئيسي سئلو لعلي بقى انا هذه فوت سيدا مريت سيراميك ون زينه خات محرون لعل زي ولت بيانس ناي 0.1 سنتيمتر بتشار لعل زلت تخينا
بطعم ينعي دس لأننا خافشين كتلات خلاخن متنكاريوم بتواجع لك تقريخن جن نايجزاخن مترو تفلت قريخن نايجزاخن مترو ندحر تفلت أخينكن نقولني نقومات ندحر تفلت أخينكن كندنا يوجي مجارجة يهلن أودي منم تحلو منم هذا واقع كبارين خلاك عندنا يوجي أي خورن تحق زي أيه جن ترانسبورت وسيكاليو قرص وسيكاليك زعجن كمساسل يخلي مساعدة جن كارغوت جبر خلاهم كتورسات خيلا نرجع بيت واي أو زيون زمرت خيال ليه جن ليش تنكبر زبل أيو إنه كتأزات خلاهم جن نيجزاخن مترو عاقين كنا عاقين كن بتشاي بدن بي سمسم مجارجة كيدام كعقنوا علوهم مالتيو أنا مجارجة بزح وششون كله ولد دحين وششتين تحت ريحة تحت يرجع بتعمل شجاري እና እንግዲህ ብዛዕ መጋረጃ ዘለና ርእይቱ እዚ መስል ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረ ካብ ከዓኒ ገዛ ክንደይ ካሬ እዩ ኢልኩም ንዝሓተትኩምኒ ያው ገዛ 140 ካሬ እዩ እሺ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረ ቀፂልና ንሪኦ ሕቶ ከዓኒ ዋው እንኳዕ ናብዚ ኣብቃዕኪ እቲ ናይቲ ሰብኣይ ንኢዱ ጥራሕ ንሰለስተ ክላስ ብክንደይ ይሰርሖ እያ ትብለኒ ዘላ بكونترات يخونن بايزوي بكونترات إنه بمعلتها وبتعمل زودة نأخذكم بكاري يصبو نتسرحت نجاوم بكاري يصبو بفرلاي نبع الجزا بكاري يصبونا أنا بكاري يسري حيو نكاري نايزي مرواننا ناي براندانا ناي كشنا ناي تي سالون مرق أسي أزي نكاري 150 قرش يسري حيو كش زي شنتيت كعني ناي مندقنا ناي مريت نكاري 300 قرش يسري حيو درزرو علي ناي كلها ملن كمابي 10 شمنتشح وسيد ايو مالتيو نا يا 10 شمنتشح بزيحنيو صفحاتو مالتيو بچا سالر مدق اسي كشنا حن شنتيت كاوها براندايو نكاري دومو شنتيت 300 قرشي تخالص دومو ب 150 يسريحو بتاع مكاكلنيا واغايو ايدون كعب بتاع ينغوزات بتاع مالتي غوزاتيو كتأزوهم تخليهم عدوا فرس ماي نتجو بتا نفتفاري عدنا خالي صارح يوم نايك الدولة تلاليو ناتي سلك تلاليو ما 09 59 سوسان حدن 59 سبعلكم كدولة تخليهم مالتيو كاوكاز إلوز تزحف اللي حطها عني دالا كندي ودي إكي ملس اللي بزحف مس مسرحيو مس كله الشي دك عبيت وين معري كلها ملو كندي ودي إكي نزبل ياو تي واقع داقا خمعتنا معلت بدعمي زك عير حفشاوي كندي ودي إكي نزبل جن كمابي 300 شح ودي إنم مالتيو مس حزقو مس سمينتو مس سيراميكو مس سراحتنيو نعم 300 شح أكبابي ودي إنيو زي مالت كلتشنت بيتنا كلتشنت بيت سالم مرق أسي كشنا سيرفيس نزيئة بتشاين ودي إيراني سكاب 300 شح ودي إنيو لكن حزي سيراميك بدعم يوسيح لقعبيت واي معري خاو بلعلوم كودكم يخلنا أخاتكم نياتم سلاز وسخة كاف سيراميك بلعل دمو حزي حز أنا ب50 كلتن زجاجة هو ب8 كلتن شحين هنا بزي مربع علي نسكاب 300 شح وديني كاو قتيلو زي تزحف اللي حتى دمو حمد ديو حشوا بتحتي زي برلو نجارن معاري زليو لك عبيت وين معاري حمد أني أبي حمد أفتقد أرمخان قاريسي حمد يخانن بايزوي بزيادات أمين هاي سلامك سهر حنقرأكم كلهو أناس قاري من يمكن مراجزي سلامك سر حرينا تايرين بزقورو بتحتي مالتي بتحتي مجمرة وهالكيريو مسمعته معته حزي كسرح خلو ناتي معته العلزة لإني ربط عمي حتى سمين تبلعنيس ك10 سنتيمتر يخينون كنت خون زقباش وعتا شدشة يخونيرون هتين إشتي العلي لا من اللي يتبلعت لي أنا مستمعته لعلها جورو نشتي من اللي تودينا من الوقت هوزي وجهنا هاسكم كأنه سالكم يخل معزو زبوتو خير مالتي أنا تاكل لكم يفتو بحوز عايز جبار حمر زبحال نجر عيكون إنه بحمر كسر حسي نفتح أول حمر نخي حواسه برين بيت تنقي كايو حمر زبحال نجر يحوسنا بتحتي مجمرة حشوانا سمينتو يسفرو بزح حشوا جيرم كأو سمينتا جيرم بزن بجيرم يلا سالسوه يحاوسوه مس حاوس خعني يرسرسوه في مريت مس رسرسوه خعني
أو عاوي قوما سمينتو بتشا يقطنو كما يبيحق بيا كيولو نساتهم كما يبيحق جيرم يقطنوه لك عنجرا مش نخاسس لك خما جيرم يقطنوه كاو أفتي حشونا سمينتو زترس بوتا بالعليو سمينتو فسيزون قاتل تالي عليها عني سيراميكي جهوروا مالتو ناكم زجير كاي سراح ناتكي شجر جن كومنت أيت من لسنز بالوقصانيرن إن كبرات حواتي يا وحدهم بزخ ألكم مسألتي من لسه له إياه كاوك أزيلنا نريو كبرات حواتي استزحف لي كومنت بماريام كي كبلكي كي تحلفني جزي اس حامشت الندبي كل 100,000,000 جزي اس كاوس محلفي شو من تميت الشح بلي عمني أنا تقدسكي بالصحف ملس اللي نالت النيا بركز بالصحف ملس اللندية كم ملس تقعبت وي شو من تميت الشح سمزاري وكالي حدش حق النهاريو كرات حواتي ويس يكرت أقول لكن أنا بتاع زلا سمع نجري ملسنا شو من تميت الشح أنا سامعة بسرور جمس ما تقول سامعيه فلت أنت ذي حاس 300 الشحية زي سمع بر تلازي حياة ساون كمي ليو بحمش 8,000,000 جزء 10,000,000 جزء أسي عشان ما أنت ميتش حلا أنا شو ما أنت ميتش حكوا بايزوي زنا زبلة ما ريت زجزيو الناسي شو ما أنت ميتش نايس مزاري أيكون عندك في لازم لكم بس خواري يا خات سمع لي فلت بتشاكم ذكر فلخ أنا جاري من دامبر نزحفتي مورا للمسوار أيكونن أنا جن من الباس كفيلهم مكخون يخلو ثم سرحت النخاش أرور يخلو انقستي سكر خينا هريواي جن من الباس حدا يوهات بيت سوتو خيرم هنرجع من الحراز هو خيرم قدي أي فلت إنجن شو ما أنت ميتش إحنا يسمى زرز بهالجن سامع أي فلت إننا حزي أبعد ويخون أما ألا أبشرة أميتم بوتا تفليتو حدا يو برسنت اللي أو سنزرجع نيسرح بوتا ناي منبرو خينا حزي درجة لو درجة حدا درجة هلتا درجة 3 نال كيسرع كاوه عني وسن زرجاتو خينا كاوه عني بيزنس ناي عبي استكالات خينا يفلاليو إننا ناي منبرو تخيل ناي تكالات منالات أنا أرجع جسمس كاب حزي ناي منبرجن بتعمي عباي كاري عباي وقت خينا كالسي كاسر استميت الشح بس متعمر أيتوزحن أو عدو حزي تازوزحت 300 كاري 500 كاري سكاو 300 شحي زحلف زلس كاو زحل ساعات مالتنا ندعي أنا كبرات حواتي شو من 300 شح بحال سمعي فلتن سخاتهم كعني قديت فطوا نجرت لكم ما كومنت تزحفوا لا مالتيو أنا جن كبرت حفتي شو من 300 شح خافلك تكون عاوز عدقين كم عينت نايس مزاري كنت زحلفوا رئي أي فلت إنينا دقيمكي تشاك باري منالا تياجين كيخونو بحق الحر أخاف لو ما قل سرحتني بالعيون كيخون حزبون لكن كان محتاجي شو ما أنت ميتش حمالت بايزوي كلات حواتي مالتيو كميزة لمرتي جزء بعد وحزي نايمة ناسي أبصبغ بتهوس هزرجع نايمة ناسي مريت شو ما أنت ميتش ألست على مرتي زجزة كنا زرا جنسكي ملوس لا كومنت مالتيو جن كرت حفتي زرا ترجع مالتيو دك عبيد وي معري كلا يكفال كأصل أي تزقاري حتساتكم نيلو مع انت فيديونا جنزيعت نسلينا اسك عبيد في زمان استخداتكم ني كابل بنا مسكن كيا تسنايو لايك شير سبسكرايب قاري ترسحوا بدعمنا نفتوكم باي باي.